السلام عليكم متابعين متابعات اي بلاكيول، تحياتي لكم اينما كنتم. تنقول لكم مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، وكيف ديما واللي معروف علينا فيديو جديد افاده جديده. donc طلع لك الفيديو ديالي، عارف اخويا انت ولا انت الرقم واحد اللي غادي يستافد منه. والموضوع ديال اليوم ولا الاشكال اللي كاين اليوم، اخوكم bien sûr جاب ليه الحل، هو السناسل ملي تيتخبلوا لك اختي وتتعاركي معاهم، يعني ما عندكش شي حل كيفاش ترديهم. جبت لك الحل بواسطة البوربو. وما تقوليش لي هذا ما عندكش في الدار، كاين في اي دار مغربيه، اي دار فيها دري صغير، وربما هذا الشيء يستعملوه حتى الناس الكبار. البوربو اختي بهذا، بواسطة هذا ال produit هذا، اليوم غادي نوريك كيفاش السناسل ديالك اللي مخبلين غادي يتفكوا ويرجعوا كيف كانوا من الاول. donc كاين شي ناس déjà عارفين هاد الطريقه، هذوك ماشي ندويش عليهم، الله يسر لهم الامور. mais كاين شي ناس اخرين ما عارفينش ولا مازال ما وعاو بهاد الفكرة هذه. واليوم خوكم ايوب جاي يدير فيديو خصيصا في هذا الموضوع هذا، donc تبع الفيديو حتى الاخر. وقبل ما نبدا بغيت نقول اي واحد تيشوف هذا الفيديو هذا، partager partager partager. علاش؟ باش تعمل فائدة على الجميع، ماشي عليا ماشي عليك. خصنا كيما تنبغيو الخير راسنا نبغيو الناس اخرين. donc partager مع خوك، partager مع اختك، و peace. كملوا الفيديو حتى الاخر ومرحبا بكم. لقد عدنا والعود احمد. انتم الاخوان الاحتياجات ديالنا راه بساط كما قلت لكم بوربو. voilà جبت هاد الطبيصيل صغير ودابا غنوريكم السناسل اللي غندير عليهم التجربه. voilà راه عندي جوج هنا الاخوان، ها نتوما شو تبارك الله العقدة كي داير، ها راه كلشي مخبل. هادو راه جوج، ها وحده ها هي الثانية في هاد الدوارات هادو. هادي دابا غنديرو لها طريقه ساهله، غنحطوها في هاد الزليفه هادي ونكبو على داك البورو، يعني ديك الغبره. انا بلاصة من ندردر بحال هكا كنت باغي نقول لكم نحلها ساعة نخليها هكا. voilà نتوما الاخوان بالنسبة لواحد الاشارة باش كلشي الناس تعرف، راه حتى الدقيق راه خدام، يعني كاين اللي ما عندوش البوربو راه يدير حتى الدقيق كما تنقولوا. ولكن انايا جاني النعمة ما قدرش، اللهم البوربو ولا الدقيق. وعاوتاني كاين اللي تيستعمل النشا، كاين اللي تيعرفها بسميت النشا، كاين اللي تيعرفها بمايزينا، هذيك حتى هي الاخوان راه خدامه. ها نتوما غنعمروها مزيان الله يجعل البركة بحال هاد القدر هذا. ها نتوما حركوها. شوف بالنسبة لواحد القضية اخرى، راه سواء كان عندك plaqué or، سواء كان عندك الذهب، سواء كان عندك النقره، راه نفس العملية تخدم عليهم كاملين. جيبي اختي البوربو، جيبي النشا اللي هي مايزينا، كبي على دوك السناس اللي عندك سواء كانوا جوج سواء ثلاثة، دردري عليهم ديك الغبرة مزيان صافي، وخليها بحال الشكل هذا تعمر مزيان من كاع الجوانب. وان شاء الله راه نتوما تشوفوا النتيجة قدام عينيكم، راه ما كاينش شي حاجة من الفضاء ولا كلشي باين وواضح، ما عندنا لاش نكذبوا، ما عندنا لاش نبقاو نكثروا في الهضرة. ها نتوما الاخوان دابا هنا راه شو حنا ما نقطعوا الفيديو ما غنديروا حتى حاجة، دابا تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. ها نتوما هي ديك الحزمة شو ها هي راه شو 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 ترى مرونة هنا. ها نتوما الاخوان ها بالخاطر، ها شوف سبحان الله العظيم. هاد البوربو هذا هو تيولي ديك السلسلة سلسه دغيا ساهله. ها نتوما بقات تفكا بشوي. voilà وانتم عاوتاني بنادم يكون عنده شوية الخاطر، ما يكونش عصبي ولا يكون مزروب. الصبر راه مفتاح الفرج، بنادم يصبر وها بشوية. دابا راه شوفوا الفيديو يلاه في تقريبا واحد 4 دقائق ولا ما عرفتش ما كاملاش. هانتوما الاخوان شوف قدام عينيكم، اقسم بالله ما كاين لا مونتاج لا كذوب في هادشي. هانتوما ها السلسلة الاولى، ها الثانية بقات حاصلين فيها غير هادو. شوية الخاطر، شوية الخاطر غنحيدو. هانتوما كما قلت لكم ها هي السلسلة الاولى، الثانية ها هي هنايا باقي حاصلين فيها غير هادو، نعطيوها شوية الخاطر. هانتوما الاخوان طريقه مجربه وفعاله 100%، هاي التجربة قدام عينيكم. هانتوما الاخوان كانوا جوج معقودين مخبلين مرونة القضية. بواسطة النشا دغيا البوربو عفوا. ها انتم الاخوان جربوها وردوا عليا، ونتمنى هاد التجربة تعجبكم، والناس اللي ما كانوش عارفينها يجربوها ويردوا لنا في commentaire. وهذا ما كان الاخوان في هذا الفيديو هذا، كنتمنى من الله يعجبكم ويسر امركم وامرنا، وتحياتي لكم جميعا، الى فيديو قادم ان شاء الله.